بسم الله، السلام عليكم، اهلا وسهلا الخوت. اليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش عاوتاني غنبغي نبلاصي على الجهة ديال اليسار. الجهة ديال اليسار الخوت ساهله، يعني ساهله، شي شوية ديال التركيز فقط. بسم الله، باغي ندير رموكو على الجهة الا وخصني نبراكي على هاد الجهة. ها هي الرموكو غادا، ها هي غادا. كان دائما كنحضي الجناب ديالي لهاد الجنب وهاد الجنب، دائما خصني نرد البال للجناب ديال الشاحنة. دائما انا كان براكيت الرموكه غادا لهاد الجهة وكنعاود نرجع القياس الاتجاه فين غادي نمشي، البلاصة فين بغيت نبلاصي. كنحاول نقيدي الرموكه direction باش نمشي هاد الجهة، باش سهلة هاد الجهة ديال اليسار الخوت. يعني كدور هكا كتشوف، واخا المراية ما كتبينش لك فين غادي من هنا، دابا كتبين لي غير الرموكه، ولكن انا ملي كندور عيني هكا كنشوف واش غنبلاصي ولا ما غنبلاصيش، يعني واش غادي في الاتجاه الصحيح ولا ماشي في الاتجاه الصحيح ديال التبلاصيه. ها انتم الخوت دابا كتبان تبين لي الرموكه مزيان. دابا انتم نعاود نرجع، مازال خصني نبقى غادي لهاد الجهة باش نجيبها هي هذيك ان شاء الله، تجي لاصقه ان شاء الله يا رب، نيشان تجي لاصقه. ها انتم الخوت دائما فين ما كنبغي الاتجاه اللي كان خاصك انت تعرف الرويضه ديالك التحتانيه فين مبراكيه، تما غادي تعرف الرموكه فين غادي تمشي. ملي غادي تعرف ال direction عندك فين مبراكي، تما غادي تعرف راسك فين غادي تمشي الرموكه. السلاطه عندك لاصقه ما شاء الله، اللهم تبارك الله، اللهم بارك. نفس العبار من هنا ونفس العبار من هاد الجهة. الكي راه ساهل الخوت. هاد الكي خصك ترجع فيه بالسنتيم. هالي.